عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم جهاد من قناة سوبر عبودي. اليوم راح نلعب لا Rocket League ولا Fortnite. اليوم راح نلعب أكثر لعبة قد لعبها الناس، Roblox. راح نلعب map، والله ما أعرف إيش اسمه، بس المهم سرقة وكذا، وأنا يعني جايب فيه له أشياء حلوة ثالث، يعني نضبط نفسي. فبنلعب دحين ونحاول نسرق الناس ونحاول انهم ما يسرقونا. فلا تنسوا like واشتراك في القناة، نبي يوصل هذا المقطع اقل شيء 50 like، اقل شيء. فخش على المقطع. بدأنا اللعبة. اول ما دخلت انسرقت. شوفوا اشيائي، لسه في دور ثاني ودور ثالث. الدور الثالث ما في شيء. نعم من البيت. وين لكم أغراضي؟ graphics history 25,000. هذا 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 هذا. أول ما دخلت ال map انسرق ترى لا البنك، وهنا انسرق اودين دين دين دون برضو البنك. فنحاول اننا نجيب اشياء حلوة باذن الله في هذه الثلاثة دور. فاول شي ناخذ نشتري لنا الاشياء. نحن جاهزين، بسم الله نروح نسرق شخص. هذا مين؟ هذا طارق مزلط. اوبا، هذا لازم اسرقه، لازم لازم لازم. ايش بتسرق يا جهاد؟ ايش بتسرق؟ طبعا ما دن دن دن. نحط الفخ، لا مو هنا، نحط الفخ هنا ونختفي. أول شي نروح نشوف بيتنا، لسه باقي له كثير. يا أخي ذا أبغاه ينقلع عشان ما هو اللي يجي على الفخ، ما أبغاه يجي على الفخ. انقلع انقلع يا أمون. يا رب إنه حاط نسخة. بسم الله نسوي كذا، نحط عليه وهوبا. أمن بيته؟ لا صدق. نموت نفسنا عشان حبسنا. 47 ثانية، لسه باقي كثير. okay هو ال map اللي خشيناه اوف ساعتين. هذا اللي ضاع مني، هذا ضاع مني بدبل قهر. نسرق طارق. بيتك بيتك بيتك. دن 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 دن. فين؟ فين؟ يا اخي ذول يتكلم انجليزي، ايش انا كوري؟ انا اقول لكم ايش اسوي على السيرفر اللي بعده. والله مكاني احسن مكان، على طول عند البداية. سكرت بيتك؟ ايه هذا ايش معاه؟ هذا مجلد طلع، المزلط طلع. هع شو ترى؟ ما في احد صراحة في الماب مزلط. ف استنى شوي، نقدر نقول على السيرفر اللي بعده. البيت ولا البيت؟ هلا صح. كوكو فانتو، يلا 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 يا رب. ايوه العب العب يا شيخ. يلا يلا. لا أما البيت أمن. لا والله أهم شي سرقت كوكو إليفانتو، والله حلو مرة. أنا كيف ما شفته؟ دن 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 دن، كيف ما شفته؟ والله ما شفته أبدا. 6 مليون في الثانية. جهاد جهاد سرقوني جهاد. ثانية، ما فيش حد سرقك. طب ايش جمدت. انا يسموني اقوى شخص بالعالم، مستحيل أكسب. انا بسوي الفخ، انا بسوي. انا انا سويته انا يا حمار. ما جيت مكانك. قلت لك انا اللي بسويه يا اخي، يا اخي قلت لك. احميني احميني تكفى. ده بلبس أنا. يا خرا يا دق. انا اللي بيسرقوا. اول ما تشوف نموت نفسنا. طارق البيت البيت بيتي بيتي بيتي. ما حد سرق، ما حد سرق، ما حد سرق، تعال بسرقوك. ما حد سرق شيء. اختفي. يلعن من القهر. ليه؟ يلا يلا. لا لا قهر. يا اخي ليه ثلجتني؟ والله انت اللي ثلجتني. والله انت. هذول عاد أنت ما تبغى. ما نستفيد منهم فنبيع جد. والله ما اخليك تسرق. الحقيقة لا تضربني لا تضربني. ماتيو سرقت. ايوه ما تضربني كذا. لا انا اللي سرقته والله. لفيت فيه والله، قاعد الف فيه، قاعد الف فيه. طلع طلع. ضربك طلع. قهر. يوه دخل غبي غبي غبي. والله لو اني حطيت. ما تشوف دخل ما تضربني. هذا بسرعة لعب. يلا انا جاي اضربه. لا اضربوني. جمده جمده. جمته. اسرق اسرق اسرق. يلعن شكلهم. اضرب اضربه. جمد. يقطعون القهر. لا نموت نفسنا، لازم نعدل جلسة عشان نسرق. دخل مرة غبي. 260. What? سك ماتيو ماتيو ماتيو. سرقت ماتيو. صرت رجلت ولا لا؟ ضربني. يا اخي ذا انا ايش اسمه؟ يا اخي ذا ايش بو؟ لازم اسحبه صح؟ هذا شو ال glitch؟ ايه glitch. نطلع فوق. ايوه. على مين طيب نسوي؟ يا اخي ابى اسحب هذا. يسرق اي شيء يسوي. ابى اسحبه. نسوي كذا. تعال. مين سحب؟ ايوه تعال. يلا تعال. يلا اسحبك، امسح فيك الارض. يلا يا مكنسة. يلا تعال. يلا شوط ثاني. ما خلص. What خلص. تعال يا أنوسة. كيف ننسحب؟ يا أخي ذا أنت إيش بك؟ انت تعملي. ايوه تريلو. إيش آخذ؟ سرقت رجيله. جمدني. بيتي؟ سرقك. أنت اسرقه. ما قدرت. تخيل طلع. يلا. صار golden gun. طول. صارت golden gun. عادي عادي، عشان نطول. جد سرقوني. موت نفسه؟ يا رب ما يموت نفسه. ما يموت نفسه. قل. لا. كلهم مع بعض. باو. كذاب. غير السيرفر لا لا اللي لا. بعده. في واحد معاه جراح جالس. انا حاطه له فخ. ها؟ وهنا يكون خلصنا الفيديو بخسارة مرة كثيرة، إن شاء الله نعوضها. فلا تنسوا like واشتراك القناة. Bye bye.